يا ربي الحمد لله غير منام. ويا الله، استغفر الله واستغفر الله، الحمد لله الحمد لله يا ربي. صباح الخير. وين هاد الخير؟ مين غادي يدخلنا الخير ما يضل دروك تكسل. وغي جاب بصحتك المنام، صباح ربي. بسم الله يفتح يا رزاق يا رب العالمين. خيتك سميتها لعند فمك وريقت. ابراهيم ابراهيم، عنديش ودنين الكواش معايا. نوض نوض، النهار طلع. بيت انت مالك ما مالك؟ بيت تمون فيا ولا؟ ها نوض مع الشيطان، النهار طلع. بغى يطلع ولا يقعد دخلني، خليني نرقد ما. ياه. ريحة النعاس مازال في المخدة ما، هلا خليني. المخدة كان جات انت كراي زروطاتك. الله يرحم جدك، حمد في داك الرقدة، خليني نرقد ما. هيا. جدي مات وشبع موت، الله يرحمه. ها نوض ونعل الشيطان وخليني نقي صوالحي، الدبان راه مجنجن عليك. وكان يجي ضيف وين ندخله؟ ها بغيت تديني؟ هيا ها اخبارك يا بنت مبارك؟ هيا ها هضر واسمع الفعل. هذه غير هذيك بنت معك فاتحة ولا كيسموها نهار وهي خاصني خاصني، قال لك با ما تزيدش علي عليها. البارح على النهار وانت راقد وما خدمتش. هيا صح اليوم شكاية. تقول لهم راك طايحة منه وما نسيتي اليوم واش؟ ياك اليوم عيد المرأة. عيد المرأة؟ البارح عيد الشجرة واليوم عيد المرأة تانيك. كاين عيد الشجرة وكاين عيد المرأة، ديناها في ال calendrier. تعرفي انت يا اخي من ال calendrier؟ لا ما نعرفش غير من ال calendrier. علاه انت مرأة؟ لا ما انا راجل، بصح حنا عندنا المديرة امرأة، وكي هي ما تجيش حنا ما نجوش، خاطش هي تحكم فينا. ياك المديرة تحكم فيك وانت تحكم في مغنية. يا اما ماشي تحكم فيا زعما تصوتني ولا تقول لي دير ذيك ودير ذيك، بصح انا ثاني نحكم اما. ياه فتحكم. في les femmes de ménage. وما تنسيش اما عندي مفتاح. مفتاح تانيك؟ تاع هاد المفتاح؟ تاع ال magasin، فيه الكريزيل، فيه المصالح، فيه الجافير، انا نقول لهم ادوها هكا ويروح. هاومي كاين الكريزيل ولا جافيل والصوالح، لا ما جبتليش قرعه كريزيل وشفيفيفه ولا حاجة. انا ما نجمتلكمش، لا اله الا الله. ما شو كاين؟ راني مزابي. مديزابي؟ شايله هادي تانيك مديزابي؟ يا مطرد. يا حوجي يعطيك غمه اللي تغمك. مالها هذه هي ولها جايبين؟ انا مازال صغير والله، لا مازال عاودي راهم غايرين مني. اما اللي دروك غادي نهبل هجال وصوالح وكتشوف انا ربتني كبير، انا مازال صغير مازال شباب راسي لها بوكله. يا نندبه بالقرداش، لان الناس تندب هاك انا نندب هاك. مازلت راك مأمن في المرايا، مازلت معاها. واه ها مازلت صغير انا. الزين تهضر على الزين، الزين راه بهمته وشانه وحاله وتحاله، الزين راه في الجيب ماشي بغا كاسي. ندبر خدمة. ارواحي نقول لك ياك انا صاير راني retraite. هذيك مسميها retraite، هذيك demi-retraite تاع الفنيانين كيف. واه demi-retraite، نخرج صغير يبقى لي شوية نعيش نحوس نحمم نلبس نعيش حياتي. اباي نخرج retraite تاع المقابره، تما من la retraite للمقابره كملوا معايا. اي اي اي. راك حاسب روحك صغير وقيله. مين شاب دار ولا حجاب؟ الشيب والعيب. هذا الشيب راهم يخلصوا عليه بالعملة الصعبة. اه واه يا راجل، تما راكش تدور نيشان. انا غادي نسقسي مرايا، انا مانيش ندور نيشان. ابراهيم ادخل، مرحبا. صباح النور. صباح النور، كي راك ابراهيم؟ صبحتي. الحمد لله، راك حاطه اليوم ما شاء الله. مش بين. الله يبارك. اوه ليا هادو؟ واه. الله يحفظك، بصح ما قلتليش باي مناسبة؟ عيد المرأة لي. علاش شقت روحك وانت ما عندكش؟ انت هي المديرة تاعي، تستاهلي كل خير، قلبي نعطيه لك. ابراهيم شاك تهضر؟ قدر روحك. هذا هو حق الخير. ابراهيم راك تهضر مع مديرتك، ماكش تهضر هنايا مع مرتك. هيا déjà راك معاقب، خرج عليا. هيا déjà خرج عليا، خرج عليا. نور. يا اما علاه ضيعتي لي كل شيء، شعر نريقل ال mise à pied تاعي. علاه اما علاه؟ هانوض خليني نخمل. اما هذيك القموشه المورده وين راهي؟ اللي فيها الحشيش في الكون. واه هذيك واه. هذيك بدلتها مع الماعين، عجبني واحد ال service قال لي انت كي مريضه نعطيك service في هذه القمجه، عطاني مخرف سقيه. اما انت مهبوله، هو هذيك porte-bonheur، هاو غير واه وبيع. يا هاك البس هذه فيها الورود تشبه لها بعد قص لالك. غادي نهرس لك كاع المواعين. إيه، سعدي بوليدي ولا راجل ويهرس لي مواعين. حنقول لك هرس لي مواعين، المواعين على الرخام اللي راه عندي ولا ال inox والمقالي هكا يشعلوا كل شيء معمر حموم. أوه. صاي ما غادي كاع نلبس وحده simple، ما فيها حشيش، ما فيها قصبر، ما فيها والو. صاي. درت اللسان درته. دار مدودة غاملة. ما يا بويا لا صباح الخير لا سلام لا كلام، تا كيفاه؟ حبوك غادي دير بصباح الخير تاعه. هذه باينة بلي شعلتيها معاهم. خليني منها ها. هيا. صح اما تبغيني؟ يبغيك بوغه وكسره مسبوغه، شنو نبغي فيك؟ ما الراجل ما يتعيبش. واه حقا الراجل ما يتعيبش، الراجل هيبة لو كان هو ديبه، بصح انت مو بيك غوالو تاكلو. ياك اما انا نقول لك حاجة كنت باغي نقول لك، والله ما نقول لك. صوت طب طيب على بالك، روح حل الباب وما مايش هنا، ماني باغية نشوف حتى واحد. سلام. سلام، هذا غير انت؟ واسويله شو خصك؟ خالتي مغنية أنا. لا خرجت. وراحت. هودي دير براست كاع راسها وتجي. إيه بغيت نقول لك، خصنا طرف تاع دجاج. طرف تاع دجاج؟ جاو عندنا ديال بعدك يجي بابا نردوه لك. علاش الدجاج يترد؟ يا بنتي بنيتي حنا ماكلين الدجاج، هاو الدجاج بويا خاطر يفطر، الا هو فطر انا ما نتعشاش، ولا هو تعشى انا ما هاودي بنتي روحي شوف كاش واحد يعطوك منه. صحيح عمي بارك الله فيك. صباح الخير عمي بودالي. خير ولدي. شنو نجيب لك؟ كيما مداري؟ واه ولدي كيما مداري. والخلاص عمي بودالي كيما مداري؟ كيما مداري. الله الا خويا راك عاجبني يا سيدي، ما يكون غير خاطرك. اعطيني presse شابه لعمي بودالي والخلاص كيما مداري. مالك لا تكركر شكاين؟ يا غير ما تسقسينيش. على بالك بنت فتيحة سهيلة تاش طلبوه؟ شو طلبت حمبوك؟ يا دجاج. يا حي عليا الدجاج. من الحرور للزعفران للقزبر نقزت للحوم، والله لا غاية. كون جابت هنا المرميطه ونصرتها لها وصايي على تعب روحها ونعطيها الدجاج. انا خاطيني اللي رايح لنا. على بودالي تقولي راه يحول بزوج يدين، الخير راه متدفق عليا، alimentation حالي حي حي. عمي بودالي، القهوة كيما مداري وكاشي من عندي. حفظك. شوف عمي بودالي، تشرب شرب، ما نكذبش عليك، انا راني بغيت نقصدك وراني حشمان. هاي هلا كان على الخلاص، راني داريت قهوة كريدي، ها كل شهر راني خلصتكم. يا ودي لا مالك، ما جات على الدراهم يا سيدي كاع وما تخلص، هاني انا نخلص في بلاصتك. الله يحفظك. ها انت راك في بلاصة بويا على الشيطان عمي بودالي. حفظك ولدي. ريح ريح ولدي. هذه هي اللي راني قارع فيها انا. شوف عمي بودالي، ما نكذبش عليك، ما نقول ما نروح لا هاك لا هاك لا هاك، راني باغي نتزوج. تما راك باغي دراهمك، ياك تفاهمنا، راني قهوة كريدي، كي نخلص كل شهر نعطيكم دراهمكم. عاودي لا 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 تاع دراهم. كيف هلا؟ واك رانا متفاهمين، نهار تبغي تتزوج نعطيهم لك، راهم متسوسين عندي باه ما تخسرهمش. خليهم عندك متسوسين، انا بروحي ندير فيه confiance عمي بودالي، نهار اللي نبغي نحتاجهم ولا راني نقول لك ça dépend، ما تحصيليش، خاطر قادر منا على شهر، منا على شهرين، منا على عام، منا على عامين. استغفر الله يا رب، ان بعض الظن، والله لا ظلمتك يا ولدي. عاودي معليش عمي بودالي، انا ما نكذبش عليك، انا كرهت وحدي باغي نتزوج. شا قلت؟ والله لا راك مريض انت. انا مريض انا؟ شكاين؟ ما راك تشوفي حالتي، كل يوم جيت قهوة كريدي عندكم، لا مرا زينة، لا خدمة زينة، لا خلصه زينة، لا دار زينة، لا داك الولد زين. انا ما ندخل روحي فيك، ما ندي ذنوبك. انا تهضر معايا كيما هكا على انا يتيم، انا تقزي فيا، انا كيما انا كنت تهضر معايا تخطب، انا قلت لك والو. صاي. ما عندي الزهر، انا دايما كيما هادي، خليني عمي بودالي. صاي ولدي صاي. الرول انا دخلت. اي هذه يسموها المشاركة في جريمة. انا ما كنتش سبب نحطم لك المستقبل تاعك، واللي بغى يتزوج يقوم روحه، وانا اش تدخلني؟ انا نتقهوى عندكم وراني نخلص ونروح، وما بقات قهوة عندكم déjà من اليوم بيناتنا حساب نعطي لكم ونشور تربح. وجد لي دراهمي ماذا بيك؟ جينا هن انا هنديك معايا تمريض. انا ما بكيش، انا بكيت غير نغادت قلت على وعدتها وقلت انا خطبك يديروا لي في المشاكل، اعطيني اتاي حامي وزوج الاخرى في طاس. السلام عليكم. ما راني جيعان، تا كرشي كي راه يدير ولا ها ها. ما تعرفش بوك باه يجيب لنا لقمة يخرجها منا، كون كاين غير حبيبات بطاطا كون قريت ولدي. هادو يضلوا رايحين جايين عليا، ابن عمي من نجيب لهم نقزوا اللحوم، عطيني حروطيني قصبرطيني هذيك، بن عمي ما نجمش، راني حلنا supérette. يا ربي يا ربي ان شاء الله جيب لي تلعب من هاد الدوار. امين يا ربي، امين امين امين. عاود يا عاود. واه واه يا بويا. عام عام ما تحلوا الباب، عام ما سد الباب نوطرا وندير لكم يسار. شوف فيا مليح، تحاول تغير تمد يدك، شدي الكوزينة شوف شد. قلت لك ميت الصباح. بودالي ما تزعفش، حسبنا الجوارين يضلوا خاطيين جايين عليا، عطيني ديك عطيني هذيك. ليه راه عندي حانوت انا هنا، رايحين مولين هديه هنا. بصح la faute تاعك انت يا مغنيه. بكري واه كنت راقبيه، mais اليوم راكي نشوفك جياحيتي. مزية قلتها جياحيتي، يا حسرة على مغنية كان يا ما كان في قديم الزمان، وما دروك ندليت. ها خرجي انا من normal اسيدي، يا مول دار ما يبغيش ياك هادو صوالحنا ما عنديش. اي شعلوه باينة اللي ولا فطور ولا والو. ها الزيت، ها البصله، ها السكر، ها الدجاج، ها سبيلهم هنا وصي. ما راني خارج. هروح مشي، راك جيعان، غادي نوض نطيب الفطور. ايه شو كنت باغي تقول لي قبيلتينا؟ ما من بعد كي يكون وحدنا نقول لك. مين تكونوا وحدكم؟ لهذا جار ولا واحد راه فايت منا؟ بويا ما بقى حال، خلي في الليل نقول لكم. ما كان لا ليلة نبقيه، ارواحنا ريحنا تو. تبغيني ما تبغينيش، تبغيني ما تبغينيش، تبغيني في الوسط رانا، تبغيني ما تبغينيش، تبغيني ما تبغينيش، تبغيني ما تبغينيش، تبغيني. عماد ولدي، نخدمو ولا نعشقو؟ لا الحاج نخدمو وشو انا عشقو شوية. الحاج جيتك على العشق، هذاك بودالي الصاحبي انا قلت له روح خطب لي، كبرت به. واحد يقول لك روح خطب لي، صافي يديك إيه راه مكبر بك، بندي عند سابي جدد. شي يقول لي الحاج؟ قال لي هذه جريمة، قال لي وانا ما شاركش هذه الجرائم. هيا الله يرحم بوك الحاج، قول لي الزواج دروك ولا جريمة ولا انتحار؟ ما ديرش عليه. كيف ما نديرش عليه الحاج؟ سيد قاطع لي اسم الدنيا. روح les clients، كاش حاجة والله انا نخطب لولدي. ها الهضرة الحاج، وانا انت في ميزك انا بين نديه هو نديه انا حشمني مع نسابي. انا من الاولى كنت باين نقول لك غير حشمت، سبحان الله حسيت بيا حاج، الله يكثر خيرك والله. ما كاش مشكل، ما انا كاش حشمان مشكل. منك الحاج والله. لا بويا ال problème راني نهدر بزاف. همك ثاني تهدري ودي خطرات قاعد تضرب. بويا انا راني نو ورايح كمني احمر الليل. وانا اش تبغى ندير لك؟ ها رقد بالسبردينه والسيرفات ومن يجيك حمار الليل ها هرب. بويا راني نو صوالح جدد. ولا تنوم بزاف، هادو على حسابك. الله يرحم بوك فهمي. شو فاهمه؟ انا بروحي ماني فاهمه والو. انا ملي كنت صغيرة كيفك كانوا يجوني المسلمين المؤمنين بوصفير، بصح في وقتي انا كنت النوم ال SD ماشي ال HD كيما اللي راه عندك انت. لا ما كذبنيش ربي راه عندك ال 4K. فايده والحاصل غادي نوض نطيب الفطور، ما تقرقجونيش. صباح الخير مديرة. صباح الخير بنتي. هاك سيدة جبت لك الملفات اللي قلتي لي عليهم. صحيت يا درا ابراهيم، درتي له mise à pied؟ واضح غير mise à pied 3 jours. وال mutation درتوها له؟ لا سيدة مازال ما درناش mutation parce que عندنا manque تاع الخدامة. صح معليش، مهم ما ديريلاش mutation بصح قلعي له المفتاح. صح. صاي بويا غادي نقولها لك normal، بغيت تبغي ولا تكره، 40 عام ومازال كيما تعرف. شكون اللي غادي يعرف؟ غير ربي اللي يعلم بالغيب سبحانه. كاين اللي يموت صغير، كاين اللي يموت كبير. و40 عام الا غادي تموت ولا غادي تزيد تفكرني. لا بويا راني نقصد 40 عام بركات. كيفاش بركات؟ وإلا بغاك ربي تعيش اكثر من 40 عام غادي تقول لا هادو صوالح ربي، ها عيش كيما كتب ربي واسكت. بغيت نوض النعناع في راسي، ها فهم صح. باغي نسقسيك انت كي درت تزوجت مع امك؟ ايه يا ولدي إيه ما تفكرنيش، هذه حكاية كبيرة وطويلة كيما حكاية قيس وليلة. دوك نعيط لامك تحكي لك. مغنيه، ها مغنيه، شكاين مالك؟ اروحي فهمي، اروحي تشوف شي راه يقول. ياي voilà قهوة تاع حبيبي مزيره كما ينبغي. ما نزيدكم والو خوتي ولا؟ بصحتكم بصحتكم الاساس الله يحفظكم. oui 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 مالك؟ راكي مريضه ولا مالكي؟ عليه؟ صادمتي القهوة. كيما زعما كيما صاحبي، انا ما عيطيش تليفون. ما عنديش les unités. ما عندكش les unités؟ شفت دوك نخلطك، روحي تقري لي عند شجرة مليح، روحي. هاك شوف فيها صاحبي، انا هشوف في ال télé ولا تفرج بولا ولا. عمي حميده، حبوك ها 5 minutes، problème familial. كاش مشكل؟ الله يحفظك عمي حميده، هاني جاي هاني جاي. الله يرحم الشيباني تاعك، قلت لك ذاك العام ما تجينيش للقهوه. يا حوست عليك وما لقيتكش، باينة بلي نجي عندك للقهوه. شا كاين؟ شا خاصك؟ هضري هضري. خصني 500، لقيت واحد la robe هاك تشعل. 500؟ حمبو. عاودي انا على الشيطان، 500 بزاف، انا بروحي راني نخلص 100 في النهار. انا ما نقول لك لا منا لا منا، راه كاينه مياو، تبغي تديها d'accord، ما تبغيش تديها كيما تبغيتي. نديها. ايوا عندي 100 dépanner بها ومن بعد ربي يجيب الخير. انت واعر انت. انا واعر؟ انت اللي واعره، ما غلطش اللي سماك سوسو. سوسو، تبغي السوسو ها خويا؟ هاو باينه، شكون ما يبغيش السوسو؟ ما قديتلكش ها ولد عمي، ما قديتلكش. اي هذيك 100 ديريها مع هذيك الجملين مقلوعه مدراهم مدفوع، روحي للدار direct. ما تخلونيش نطيب فطوري في غردي، انا عيطتولي. ها ولدك ابراهيم فكرني بالوقت الزين. امك كان عندها ذاك الوقت جوية 17 عام وانا كان عندي 20 عام. انا 40 عام ومازال. كنت قارب العودة تاع الحاج بوزية غافير الله يرحمه، كنت نحوس لها المعزة تاع بوها كانت تودرت. انا مار على الواد حتى نشوف امك مغنية كي ضاوية تضوي كي الشمعة، تما قلبي خطفتها لي. هيا زيد كمل. بصح بويا انت عيط لما باش هي تحكي لنا. تا هذاك الوقت كنت معانا؟ لا. هي اسكت، حقا وين كنت؟ كنا في الواد. ايه تما دخلت قلبي، تحاكينا وتفاهمنا، قالت لي نتلاقوا في الوعده، قلت لها لا بويا ما يبغيش. لا قلت له هاد الهضرة كاع ما تعاودهاش يا قلبي يا ممو عينيا، على خاطرك كعناي في الدنيا. وروحت عند بوه باه نخطبه، خاطرش بوه كان يبغيني ويعزني. ما انت يا بوك كان يعزني ويبغيني، على خاطر غير انا اللي كنت نوقف معاه في وجه الخيام. هيا زيدي كملي. هيا بوه قال لي شوفي بنتي مغنيه دي بودالي، بصح امانه راه عندك وتهلي فيه. درنا العرس والحيحايه واحد الفرحة ما نقول لك شيء، وجبنا الشيخ المحقن. شو ولاد الشيخ المعقن؟ هذاك tourne-disque فيه داك الطبسي وذاك المحقن ويخرج منها الغلاق، يا والناس زاهيه ولا ترقص صاحبيه. ابويا انا شي دخلني في شطيح وردية؟ انت تزوجت l'âge تاع sixième، انا دروك راني داخل في la retraite، او كيفاه؟ ها وحسدتني، ما كنتش حاسبك غيار. لا بويا ما حسبتكش، بصح بغيت نقول لك باللي راه عندي 40 عام. هيا ولدي هذه غير البداية، مازال 41 42 و43 ومازال مازال. صايد كابوتو عليا ولا كيفاش؟ انني نقصد الزواج، زوجوني. شا قلت؟ زوجوني؟ علاه نزوجوك؟ كيف علاه تزوجوني؟ راك باغيني نقعد كيما هكا؟ يا ولدي قعد هكا خير لك، راك حاسب زواج ساهل. باغي نسقسيك شكون هادي اللي تقبل بيك؟ المرأة تبغي الراجل اللي بسكنته، اللي ببلاصته، اللي مقيوم، اللي فحششها، اللي عيشها، ماشي يردمها. لا بويا راك غلط، المرأة تبغي اللي يسترها ويقدرها ويتحمل المسؤولية الزوجية. واه ولدي ما قلناش اللي قلته كاع صح، بصح انت عندك الملايين، عندك كاش دبلون، كاش ذهوبات، وين نجيبها؟ غير قول لي وين نجيبها؟ نرقدها في العتبة؟ نرقدها معايا في الكوزينة؟ يا وك حنا عندنا دار واحدة رانا متلايمين فيها. لا ما المال ماشي كلشي في هاد الدنيا، ربي ما يبلع باب الا حتى يحل 10. واه يا ولدي، ها بصح انت ما عندك والو، لا دراهم لا زين لا شبوب لا سكنه، شنو يديروا بيك؟ يدوك بيقروا عليك؟ بصح كاين بزاف ابويا اللي مزوق من برا ومن الداخل مكرفص، وكاين اللي عنده دراهم بالقناطر وحزين. بصح انا الحمد لله قلبي حنين ابويا. القانع وراه حنين. اي صحة المراة كاينه راك مقينها. يما المراة ساهل، المهم انتوما تقبلوا لي. روح ولدي راك رابح، انا راضي عليك، روح الله يسهل. نروح ندير براس نقعد راسي في القهوة ونجي. روح يا قلت الشي ترشي. امان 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 انا المغبون سبابي انتي، انا منك ما نبراش، العشق صعيب ونار قوية، اسمحي لي يا بنت الناس، انا منك ما نبراش، العشق صعيب ونار قوية، اسمحي لي يا بنت الناس. شا عمي حميده كلشي ولا كريدي؟ عاود شو قلت؟ عاودي والو، اعطيني زوج قهاوي وواحد اتاي. قهوة كملت نهار طويل. محمد. واه. دقيقة الله يفتح عليك. ساعة دقيقة نيجي خويا، زيد معاه زنجبيل. واه خويا شاكين. بدلنا القهوة صاحبي طايحة. كيما نبدل القهوة هذه ما فهمتش. بدل لي قهوة صاحبي، قهوة محروقة بدلها. انا الشيطان خويا راه كامل ليها 12 دقار وتقول لي بدلها لي خويا. صاحبي كون ما نشربش قهوة ما غاديش نسبنها، باينة بلي كي شربت قهوة سبنيتها بلي قهوة محروقة. انت دائما دير كيما هكا صاحبي، تجي presse تقعد هنايا حتى ل7 تاع العشية. صاحبي ما تعينيش الله يفتح عليك، جيب لي قهوة واحدة اخرى ونخلصك فيها. بصري مالهم هادو؟ هم مدابزين؟ هادو راهم يقولوا قهوتك مليحة يا عمي حميد. عاود لا قهوة انا عاود لا. مولاي سلطان. الله اكبر، هذه فرحه ولا خليني؟ اليوم عرسنا يا مولاي سلطان. ابراهيم خويا هذه فرحه ولا خليني؟ خير ان شاء الله. يا اليوم قلتها لهم normal. شو قلت لهم؟ في الدار قلت لهم غادي نتزوج. direct. direct. عندك الصح خويا، بغيت تقعد هكا تقعد وحدك؟ صحيت. غدوه تمرض تكون بيك. حشمه قلعتها صاحبي. انت براك ما تحشمش. لا نحشم نهار بالنهار. ثم اليوم قهوة خاصة من عندك صايب. من عندك اليوم. خويا القهوة خاصة من عندك، انت راك فرحان، انا مش فرحان خويا. زعما ماشي فرحتك بلا غادي نتزوج من عمرك. شنو نجيب لك؟ قول لي شنو نجيب لك؟ جيب لي كرام، حبه gâteau، mille-feuille، jus، الماء. جيب لك كل شيء. كل شيء. جيب مع عمي حميده. لا بغيت معاك ثاني. لا بغيت تجيبها معاك. لا غير انت انطق هاوراك تبكشت. خير عمي بوديلي، خالتي مغنية راها هنا. كان قال يجيب لك اخبار ابوك، قال لي يجيب لك اخبار امك، ما راهش هنا، راجلها راه هنا. نعيط له؟ راجلها يعني غادي وغدوه نفوت. ارواحنا، راك عازم غير ارواح وروح. شتا جابك؟ شتا بغيت؟ غير اسمح لي عمي بوديلي، غير غلطه طبطبت هنا. غير غلطه؟ روح روح يا واحد النمس، هاكو راهم زيفطيني. انا راني retraité هنا غادي نقعد لكم. صحته. طاعت امني راك في وجهك، راك منور، راك تبان بلي غتزوج. صحيح. هاي كاع عرسك غادي نقلبها، الموطويات، ال cortège. Bon انا في la piste غادي ندخلها غير قيس، غادي غيرها، غادي نضرب فيها كوبا امني، طلعها لفوق. ايه هو ساكن ويهضر الشيره دبرت؟ ما نعرف انت وحدي انا. هو تهضر على العرس وما عندك شيره ابراهيم خويا. انا نتكل على ربي وعليك. وين عليا؟ انا عندي وحده راني حاصل فيها. وحده هذه ما عندها اختها، ما عندها صاحبتها، ما عندها وحده فايته. ياك يا حي، راك حاسب غير واحد ودبر. هذه اللي قالها تخميمه. شوف خليها عليا، خليها عليك. غادي ندبر راسي. سيد هلا. هات قهوة، هات قهوة. ها ماشي شرط شابه ولا شو لا قارة خويا، كوستيما راني باغي بابيون، بابيون فوقا نقافات. غادي غيرها، غادي غيرها، نعطيها في التالي هذيك تاع جبنا les chanteurs وكاع خلاص. صايب. خويا يا صحتك يا صاحبي. بالعمي دوزت كاع على جواري ما كاينش اللي بغى يعطيني شوية دجاج. بالعمي الناس كي ولات الله يحفظ ويستر. ويا دروك كي ندير؟ قالت لي ما لو كان ما يعطوكش الجواري شوية دجاج راهي عند عمك ال boucher. السلام عليكم بالعودة. راني طالع نخدم. بصح راك انت صافي. بصح كملت. بصح تبدلت موراك يا صاحبي. ياك. هاو ديك راه صح. اي روح ما تنساش تحط المفتاح عند السكرتير. عمي حميده، صباح الخير. صباح الخير ولدي. كي راك داير؟ لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله لاباس. بصح اليوم راك خدام في العشيه ماشي مع الصباح. على بالي عمي حميده، راني قاعد ال programme تاعي، عندي rendez-vous مع ابراهيم ما باش. ما بانش. ايه، عطاني rendez-vous، قال لي صباح. صح معليش، تاع نديرو عمي حميده، عطيني presse، راني مليا عند الباب. عطي presse العماد. عمي حميده، بغيت نسقسيك، ما كاش 50 مدره ولا نفوت بها la journée من بعد؟ من بعد ولي عندي. ان شاء الله، يلا حفظك عمي حميده، ها. كاش مشكل. ايه، mais كنت نحكم بحكامي، بصح ها قلبي هو اللي دارها لي، خاطر كان ماشي قلبي ما يقلعوا لي المفتاح. بصح معليش، المهم راني خدام وك نتزوج ونتهنى. صح، من بعد. راك شباب وعجبني اليوم. الله يسلمك ابراهيم، او هذا وين خويا؟ يا دار شادك في l'affaire تاعي. قضية تاعك خويا راهي معقده، ابراهيم ماني فاهم والو، ما كذبش عليك. وفين جات فيا انا معقده؟ ما شابه ندير، البارح مسكينه خطيبه تاعي، والله العظيم يا ابراهيم خويا على جالك انت جرجرتها، دارت على كاع حباباتها، ما كانش، لا غالب ما كانش. ومين جات فيا انايا؟ كملوا كاع. ودي ابراهيم، ماشي مي جات فيك، الله غالب خويا، شابه ندير، mais غادي يجيب لك امر انا خويا. وانت كي درت عرفتها؟ انا عرفتها في الفيسبوك، قلت لك مالك. انا في الفيسبوك. نحلك فيسبوك؟ واه. بنسقسيك، دهبك شحال يجيب لنا؟ ذهبي لك تسقسي عليه، علاش كاين؟ حق يزوجوا الولد وراه جاينا مصروف كبير. المصروف راه يقارح فيك نتايا ماشي انا. علاه ولدي غير انا ابراهيم؟ ها ولدك انت تاني. واه، قولها وعاودها، ولدي وقلبي والكبده تاعي ونعطيه عينيه وقليل. بصح نتايا شراك دير؟ ماشي راك مسؤول علينا؟ ها ماشي زعماك راجل للدار؟ اللي سمعك يقول بصح. هاو زعماك انت راجل للدار، انت normalement تبين حنة يديك. انا مين نجيب نروح نخون؟ bien sûr ولدي وقلبي والكبده تاعي ونعطي عينيه وقليل. حراكي عارفه يد واحدة ما تصفق. يد واحدة ما تصفق. شحال عام وانت خدام، يا دراهمك وين درتهم؟ ها اي صحة يا سيدي، انا عليا الكاطو والصاله، وانت شا غادي دير؟ انا عليا العرس، ابراهيم عليه المصروف. انت العرس صافي تجي دقر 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 دق، ايوا صاي. وعلى هلا. هيا ها رانا حلينا فيسبوك، والصويره اش نديرو؟ دير صورتي. هاودي ها ابراهيم، غير اختك تعبني، غير اختك والله. على اختك. دير joueur، دير مغني، دير قلب، دير شجره، دير مش عارف شو تان، دير حاجة هكا تقاتيني. دير صورتي، اللي تبغيني كيما راني. تما راك حارن. راني حارن صورتي. هيا روح خويا، روح تصور صاحبي، نخبطك شوية تصور ندير تصويرتك. اسمع انت غير واحد. هيا راهي فرات، دروك حلينا فيسبوك، تما دروك الشيره اللي تعجبك بعث لها invitation. وش هي invitation؟ ها invitation، تبعت لها invitation تولي amie معاك، تنجم تهضر معاها، دير لها j'aime، دير لك j'aime، تما انت واش طارتك، راك فاهم. الله يزوجك. خويا الزواج الا باين نتزوج، ردوا لي دراهمي تا وبوك. دراهمك تديهم، راهم غادي يزيدوني في القصة على الدور التالي. كيف نديهم بين قرعه خلص ابراهيم؟ لا حظك لا حظك. كي تا كي بوك ولد عمي، بصح شوف ابراهيم والله غير دراهمي دايهم. هادي نبعث لها invitation، هادي ثاني، شوف هادي ثاني، هادي خير روح، هادي ثاني ابعث، هادي ثاني نبعث لها، كاع بعثت لهم وواحدة ما اكسبتاتنيش. صباح الخير ابراهيم. صباح النور. راك مبكر اخويا، خير ان شاء الله. وراني خدام ومعاه بدوا لي ال poste، هيا وشي بنيه راكده ما بغيتش نوضها. مالك خويا، انا نشوف فيك كاع راك ماكش غاية، كاع ماكش عاجبني، مالك؟ نقول لك حاجة، بايت نزيفط في les invitations، وحده ما قبلتنيش. قلتها لك خويا، قلت لك ما ديش صورتك، انت ما ديش عليا. ولا ما درت صورتي. شوف غادي نحط لك قهوة، اتقهوى وروح خدمتك، والمراة خليها عليا، انا نزوج صاحبي. والله لا فرحتني. اما انا نقول لك حاجة، جيب لي crème fraîche مزيره وجي وحبه الاخر هذاك كرواسون هذا ولا دبر راسك. فرحنا ابراهيم، فرحتني قلت لك نجيب لك المراة. والدراهم كيف راك جايبهم؟ دراهم لا تسالهم لي، غادي نعطيك النص ومور العرس نكمل لك، غادي نولي راجل. لا تفري راجل، تفري ساعي ابراهيم. والقهاوي تاع ابوك كيفاه؟ شكون يخلصهم؟ الواحد يخلص وحده، انا خلص وحدي وهو يخلص وحده. نكرتها صاي نكرتها. normal. ما كل واحد وحده. كل واحد وحده. عمي حميده عندك séparé براس مزيره، وحده jus وحده كرواسون، والقصيده demandée كيما مداري كيما مداري. وانا قريب تبلع، ما تخممش كاع عمي حميده. والسلام عليكم. والله يا خويا راني من الصباح نعيط لك، انا عطاوني numéro تاعك، انت اللي عندك سكنه تاع كريا. متشرفين حبيبي، الله يحفظك الله يحفظك. انا مسحقه لا مشي 6 mois، لا اخويا لا، انا مسحقه غير نهار. راه عندي ولد خويا ايمن ربح sixième، انا باين نديرو له واحد الحفلات ما شاء الله. خاصني غير نهار dépanner. وراه لا قال لي السومه ما تبقاش كاش ما تقلع عنا. ايا معليش خليها كيما راه هي. هيا الله يربح، بارك الله فيك، الله يحفظك، الله يكثر خيرك خويا. صحيت صحة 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 صحيت. هاي ودي دروك نعيط لابراهيم سموه يخلص لي 6 mois تاع كريو، عام بزاف عليه 6 mois، 6 mois مليحة. عاونوني عاونوني، باغي ندير كيراتين شعري، عاونوني، اني متضايقة باغي نروح لتونس نحوس، عاونوني يسقى عليكم. هاكي خالتي، ادعي لي ربي الابي. صح بنتي، ابي شخص صح، ابي كره حمر وفلفل، صح هذوك ندعي له. صح روح، الله يفرحك ان شاء الله، روح. عماد ولدي. سلام خالتي، كي راكي دايرة؟ كنت direct موالف تجيب لي pain choc وتجيب لي قهوة، تجيب لي. ودي خالتي، انا بروحي انا ما تقهويتش، راني هنا مشاكل هذاك عقلي ما راشي عقلي، ما شو بالك نعاود نولي نجيب لك قهوة. هي صح. بغيت تسقسيك ديري معايا affaire. دير معاك، انا غير قاعدة. سمعيني سوسو، الا راكي باغية نتزوجوا ديري كيما قلت لك، ما تنقصي ما تزيدي. بصح زعما هذه ما فيهاش risque؟ risque؟ وانت في ميزك انا بين risquer بيك؟ ما فيها حتى risque مالكي، انا راني مخطط لها، راني داير لهم 4 4 2. هي على خاطرك غادي ن risquer، مهم نتزوجوا واللي فيها فيها. ها ما خيتي، انا هاد الهضرة انا هي سبابي. ها سوسو، كي تعرفي تهضري وكي تعرفي تهضري، امنيني راني في الليل des fois كي نكون راقد هكا، كي نبغي عيني تديني تباني لي هكا تباني لي، انا ما نهناش حتى نديرك في داري ان شاء الله. ان شاء الله. سوسو بين سقسيك. واه سقسي. ما تكذبيش عليا. لا. تبغيني؟ اسمعني ابراهيم، راني دبرت لك واحد السكنة ما غاديش تامن عقلك، ونزيدك حاجة، ال versement ماشي عام ولا 8 mois، زيرت معاه le maximum 6 mois. عماد، انا السكنة مانيش مقلق فيها، المهم المراة. ايش كي مقلق؟ شتا انت كي مقلق؟ ما تقلقش، خليني نكمل هضرتي ومن بعد شوف. على بالك بلي راني دبرت لك واحدة، دبرت لك واحدة بنت فاميليا مأصله الزين العقل وراهي قابله بك. وليا هذه وين شافني؟ وين شافتك؟ انا زيفت لها تصويرتك، ونقول لك حاجة، راهي الشيره راهي باغا، راه ما تامش عقلك يا راهي من جهتك. راك sûr تصويرتك ماشي تصويرتي؟ عاودي كيف نزعق عليك ابراهيم خويا، هذا زواج ماشي لعبه. رسلت لها تصويرتك، les mesures، la taille، رسلت لها حتى le poids تاع 32 كيلو تاعو، انا رسلت لها 36 4 كيلو. نزيدك حاجة، وراها قابله بك كيما راك. ايوا هذه من دبرتها؟ هادي خويا جارة الخطيبه تاعي، باب حدا الباب، تعرف واحد الشيره كي دايرة، بنت فاميليا والناس ملاح. ونزيدك حاجة، تهلا فيها ابراهيم، يتيمة ما عندهاش بوها، عندها غير امها. عماد، كيما فرحتني الله يفرحك. امين امين امين، الله يحفظك. نقول لك حاجة، نضربوا الحديد مادام حامي، وين نروحوا نخدموا؟ يا خويا راه باقي عندك دروك شيره، البارح قاعدة تعيط وتعاود، قالت لي كي يوجدوا قولوا لي مرحبا بكم. اما لو كنت نجيب لك الدراهم والسبت نروحوا نخدموا. هاك واجد تسير. c'est bon. شتا كي نبغيك انا صاحبي، انا ندبر على خويا. لا. انا انت خويا. لا حبيبي. بالبركة عليك بالبركة عليك، عقوبه عقوبه الدريه صالحه، عقوبه لا الله يحفظك. هاي تامني عرسك غادي يفوت top ان شاء الله. هما روحي فرحك، روحي خفي خفي ويا نوض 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 نوض. كاينه تخلع فينا. طلعي لقيتها. شكون هي؟ المرأة. بتزوج؟ واه. هالهضره هالهضره. كي شخصيتها حبوك لصقتني بالخلعه. معليش يما، شوفي بدارها وبرزقها وعندها غير امها، بوها ميت. رحمة ربي كبيرة. نزيدك حاجة، هذه غير دعوتك امها. ثم دعوة بوك ما كاش. غير هنا وحصلتني يا تبرادي. صعيبة يتشعلوا هذاني. ما غدوة تروحي تخطبي لي. انا نصيب ضربك الروح. صحيح؟ صحيح. كونك هاني. انا رايح نوجد سؤال. روح وديك رابح، دير لي فنجان قهوة قعد راسي روحي. غدوة لا طاقت. روح ابراهيم تلقاها خضرة موراك وقدامك، يعمي عليك عينين الحساد وربي يخليك ليا ويفرحني بيك. الحمد لله. مرحبا بكم، زارتنا بركة. الله يسلمك وربي يخليك، ان شاء الله دخلتنا تربح عليكم. ان شاء الله يا ربي. بغيت نسقسيك شكون فيهم العريس، هذا ولا اللي ملهي؟ هذا مولا داري وهذا ولدي، عندي غير هاد العين وربي ونبغي نفرح بيه. صح. شوفي الراجل ما فيش العيب، الراجل عيبه جيبه. وناس بكري شي يقولوا 10 خطبه وواحد يدي. انا ندي. ان شاء الله يا ربي تكلا كنت من المكتوب. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يكمل لها ما راه متمني. وشوفي بنيتك ما يخصها والو معانا، هيا خلينا في المفيد دربك. باغي نشوفوا عروستنا وين راهي دير في القهوة، دوك نعيط لها ما تقلقوش. سوسو سوسو. الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك. دخلي بنتي دخلي. ارواحي جمعي حدا ميمتك. مرحبا بكم. ربي يخليك ربي يحفظك زوينة. هادي ممو عينيا. كونك هانيه، رقدي على عينك فاك. انا بروحي ما عنديش البنية هذه نديرها بنتي، وناس بكري قالوا بنتي الهايمه وكنتي دايمه. ايوا بالبركة عليك يا ولدي، تستاهل كل خير. هو العدس. العدس مليح مليح، بصح العدس ياكلوا في العرس؟ لا. شحال راني عارض؟ 80 وقت. لا لا راني عارض 90 90 لا 99. ايوا تفكر هادي شحال فيه؟ 99. 99 ليش؟ شنو نقلع وحدة؟ ايوا دروك 99. هاي هي الحجة. السلام عليكم سي ابراهيم. كي راك سي محمد؟ الحمد لله لاباس. غاية. والسلعة على خير. عرسي راه قريب. هو عرسك راه قريب، ما تعرضنيش؟ يا محمد غير نسيت. شوف انا عرض 99 وقبيك نكمل 100 وراك معروف. اي غاية، الله يرزق الطيب، الله يسخر الله يسخر. يا ضرب اغنية، يا ضرب قاعدين نهلك انا وفي العرس، عرس ولدي يا ضرب. بالمقلوبه يعقوب لحنتها هذه يا ضرا يا ضرا مغنيه، ارى الملايه تقول انت العروسة. بصح نقول لك حاجة الله يسترك، تعرفي كي راكي ولا؟ واه راني هاك نشحال يخلف على نظيره موت المهدي. طافي طافي شو نعيط العيمات؟ يا ابن عمي هو ثاني طافي، يا ابن عمي مالكم؟ طافي ثاني هو طافي طافي. يا صدي بولدي، اوه كي راه شباب. يا سعدي بولدي، ربي يستره من العين الغزال تاعي كي راه شباب. وش هيك مالها؟ لا ابراهيم، اليوم عرسك، نبغي ولدي يفرح. يا راني نعيط لها وما رفدتش. بالك راهي لاهية وتوجد في روحها. راني في يومين وانا نعيط، الا كان درك ما نعرف الوقت تاع ال cortège، راه عندي les invités في الصاله، كاين programme اما. اما لا بكي ما هاك، نروحوا لهم للدار. نروحوا لهم. ايوه دقيقة، خليني نحتاج. الله يجيب الخير، هذه غير عين وصابتنا. راك سير باللي هنا. يا ودي راني انا خطبت ولا انت؟ هنا. روح. هنا. هنا؟ واه. بصح انا نحيرها تبان لي خاوية منها. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا، مرحبا بكم. هيا. لاباس والحمد زيد لله. نسقسي على مرتي. مرتك؟ واه سوسو. هذا غلط خويا، انا نحوس على كرا هذا. كرا؟ نحوس على كرا هذا. الخطرة اللي فاتت جينا خطبنا البنت منا الولديات. خطبتونا، راكم غالطين، راكم غالطين. لا. خطبت كانت واحد الحفلة هنايا، عماد دار حفلة وتخو اسمه ايمن. عماد؟ عماد واه. حفلة وتخو اسمه ايمن. يا ودي انا درت فاتحة. لا راكم غالطين، لا راكم غالطين. القهوة القهوة. روح قدامي روح. هيا روح شوف اللي راه هنا، روح. دخل انت. يا ودي روح دخل انت. يا ودي دخل انت. يا راهم يسالوني. يا انا خلص عليك. خلص؟ واه. ارواح. السلام عليكم عمي حميده. سلام. ما رحتوش العرس اليوم؟ يا ودي خليني من العرس تسقسيك على عماد. عماد عنده العرس اليوم. يا ودي عرسي اليوم ماشي عرسه. ودي عماد عنده العرس وفي الصاله تاع الخرجه وراني معروض اليوم. يا تواخذت تواخذت. ها امك تلغاتي واه مغنية. الو واه بودالي يا درا باينة طولت عند la coiffeuse راهي طالقه روحها. يا ودي تاخذتها. يا حوجي. ارواحي ارواحي روحوا للصاله ارواحي. هيا انت. صح راني جاية راني جاية. يا حوجي الخداعة. خدعتني عماد، خدعتني. خدعتني. فين سقسيك يا ولدي؟ الدار تاع بودالي وين جاية؟ الباب زوج لا مجمع هذاك هو. صحيح يا ولدي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انت هو سيد بودالي؟ نعم، خير ان شاء الله. غير خير. مرحبا. انا يا سيد جمال ساكت، موظف تاع البلدية، وراني جايك في امر مهم. امر مهم؟ ياك ما ابراهيم ولدي كاش ما دار؟ لا سيد بودالي، غير خير، غير حبه حبه ونبنوا القبة. انا ما عندي ما نعاونكم، القبة بنوها غير روحكم. دوك نزعف سي بودالي ونعشي كاش كاع ال dossier. ايه فكرتني بال dossier تاع ذاك العام تاع السكنة. يا بودالي راك غير تشرم في الهضرة، كمل ولدي كمل. سي بودالي رانا درنا القرعة وراكم خرجتوا فيها. يا تما دينا السكنة؟ نعم. ويا ودي الله يحفظك. هيا وكي نديرو؟ غدوه ان شاء الله اروحوا عنا البلدية. ان شاء الله. ان شاء الله. بارك الله فيك ولدي على هاد البشارة المليحه، ربي يخليك ويحفظك. لا ما المال ماشي كلشي في هاد الدنيا، ربي ما يبلع باب الا حتى يحل 10.